اويلي يا اختي، اويلي يا اختي، يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك زعما تدخلي بكري للدار ترتاحي. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. اليوم زعما داخله للدار عيانه، قلت غادي نجلس مع راساتي نرتاح، وتقول شوفي زيف حياتي نعاود لك تبكي، الا ما درتيهش في الدار نص عمرك ضايع. حيت اختي هو اللي كيجمع الراس مع الوليدات. دخلت نفرك وجهي فركه ديال الغدايد، شتي فاش كنحس به مدك، كنحس به موسخ، يعني بحال قلتي كنحس به مخنوق. كنضرب ليه واحد مولاتي الفركه بهاد la mousse هادي ديال Recuderm، واعرة يا البنات، واعرة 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 واعرة. عرفتي شنو كتعطي حتى l'éclat. انا كي جيت انا غنبارطاجيها معكم دابا. تسنى هادي راه غير باش تعرفوا واحد الحاجه، هي راه mousse nettoyant éclaircissant en même temps masque، يعني الا قديتي انك تخليها واحد 5 دقائق vraiment كتلقاي واحد l'éclat incroyable. عرفتي داك l'éclat ديال sur place هو هاد la mousse هادي sur place، يعني هاد Recuderm خرجوها جديدة sur place. انا غادي نغسل لكم دابا ونبارطاجي معكم l'éclat يا اختي اللي كتعطي. ودابا دايرين فيها برومو هاد la gamme، انا شكروها ليا الاطباء بزاف. كتكون في la pharmacie او la parapharmacie، mais انا كنتقدم ال page من le lien ديالهم، حيت كيكونوا des promos دائما والهموز دائما و les cadeaux دائما. اما هي راه كاينه في les pharmacies. انا نغسل وجهي ونرجع. ها نتوما البنات، ما تقوليش ليا ما بانش ليك الفرق، ما كاين لا فلتر لا حتى شي حاجه. هانتي شوفي la peau، la brillance، واو. اول مرة غنشوف mousse nettoyant éclaircissante crème démaquillant فيها كلشي، وعلى ما بان ليا فيها حتى crème de nuit. علاش؟ حيت من بعد منها ما كتحتاجيش vraiment ان الوجه ديك هاه مكمش او لا حاسه به ناشف، كتحسي به رطيطه، يعني ولو كاع ما تستعمليش la crème. هانتوما كتشوفوا، ها وعد انا ما عندي هنا الضو ناقص. هذا اخر ما كاين عند la marque ديالو Recuderm، اخر ما كاين. ونزيدكم واحد الحاجه، دايرين فيه دابا des promos 170 ولا ما عرفت 179 درهم عوض 250 ولا 240. هذا هانتوما البنات، خديت هاد ال violet، هذه الصراحة خديتها لسلومه. هانتوما حتى هي بحال هذه اللي حاله ماما، بحالها اختها، كبارين قسما بالله لا كبارين، la qualité ديال الهبال، 3 pièces فن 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 والله العظيم لو واعرين. وخديت في البيض، هانتوما خديت اربعه، هذه خديتها في البيض. هاد شوفوا عندها موديلات اخرين، راه ماشي غير هاد الشيء. هي زعما page ديالها ما شاء الله عليها كدير les promos زوينين باش تلقاي هاد la qualité هادي غير ب 130 درهم بثلاثة بهم. هذه بعدا والله لا لقيتيها في شي بلاصه. انا كنهضر على la qualité اللي عندها هي، اما هادوك اللي كتلقاو بهذا راه ماشي نفس. شوفي لي هاد الطرز اللي فيها هنا في الجن كيحمق الصراحه، متقونه متقونه وكتنشف كتنشف واعرة. حتى هاد la couleur الصراحة زوينه، كلهم وحده تنسيك في الاخرى. ها انت اختي اللي عزيز عليها التحمحيمه باصولها، هانتي Maison Inji، هانتي شوفي لي الفيطه قداش، شوفي لي الفيطه شحال مهبره، كتحمق، la qualité خطيره. كما قلت لكم خديت في اللوينات، وهذه ديال الوجيه. هانتي شوفي غير ديال الوجه شحال كبيره، وديال الراس وديال le corps، كتحمق. هادو كاملين اختي غير ب 150 درهم. شوفي شحال فنه الخدمة ديالها، شوفي وعاد والله العظيم لا la qualité احسن من هادشي اللي كيتصور. شتي هكا في الواقع تشديها بيديك احسن من التصوير. هانت شوفي la qualité ديال الفوطه ديالها كيفاش داير. هذه خدات ماما في البيض، خديت انا في ال rose، وخديت موديلات اخرين. هانت خديت هاد البيضة هادي، خديت لسلمى هاد ال violet، فنين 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 الصراحه. شوفي هانتي وكاين. صافي صافي. ما كاينش اللي ما كيسولش. اري يا اختي، اري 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 اري. الله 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 الله. ما كاينش اللي ما كيسولش على العود اللي كنطلقو في الصالون. الله العظيم، دابا الكليانات مسكينه كيديروا البروتيين، قالوا لي بغينا غير نعرفوا منين كتاخدي العود. كندير العود واعر، الريحة ديالو كتبقى النهار كامل في الصالون. مرحبا بكم. الريحة زوينه، واعر. اوه، شنقول لكم البنات؟ اللي غنقول لكم، سد الباب داري بعدا. اللي غنقولوا لكم كلكم كتعانيو منه، ما عندي ما نعاود لكم. فين غبرت اليوم؟ والله الا مشيت الصباح للصالون، خطفت واحد الخطيفه. هاد الايام هادي مزيره شي شوية في الدار، وحق الله. كانوا عندي جوج ديال المساعدات ودابا بقات عندي غير وحده. وحده مشات وعرفتي تزيرت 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 بزاف مع البنيتات، وماما عيات، ماما عيات وحق الله. الا البارح ما شحال وصل ليها؟ 18 la tension البارح. اليوم عاوتاني الصباح صباح العين ديالها كلها عرفتي حمراء. عييت مع الدراري والغوات والصداع وكيلعبوا بالماطر وهذا، ما قداتش مسكينه. خرجتهم دابا، غديتهم وحق الله، ويلا رديتهم للدار. بقى معاهم احمد وانا عاد شاده الطريق عاوتاني. اش غديري؟ شاده الطريق. اش غنقول لكم؟ اول حاجة غنرجع للصالون. تبارك الله مع كاين ال clients مزيمين شي شويه، ضروري كنعاون ريهام. ايوا وسلمى، خصني ندوز عند سلمى. الله يسمح لينا من الوالدين وحق الله. دابا قال لي احمد ماما كعيانه، غير خليني انا جالس مع الدراري وسيري نتيا. ما عندي واحد ال cliente ضروري خصني نمشي. وسلمى بنتي، سلمى بنتي يا لاله، انا نعاود لكم شنو دايرة سلمى. واحد التجربة اليوم زوينة وعجبني الحال تجربها والله العظيم. بالعكس، سندباد دايرين vente privée في ال maternelle. ناض سلمى هي واحد الصديق ديالها، شدوا واحد stand، والله الا وداروا داك الشيء زعما professionnel. عجبني الحال وفرحانه بيها وتبارك الله عليها. والله مزيان هكا نعلمو ولادنا. شوفي انا كي كنبان بالفلتر تقولي هنا نبات، وانا حقيقتي هذه هي حقيقتي اختي، لا مكياج لا حتى شي حاجه. ولكن والله ما كنسالي اختي، والله ما كنسالي، وجري جري راه كلشي هكاك باش تكونوا عارفين. ايوا قلت لكم بالنسبة لسلمى، البنات اللي غيبغيو يسولوا ال concept شنو هو، مشات المهم هي والياس شي بنيته معاهم وقيله. كاين اللي دار 700 درهم، كاين اللي دار 800، كاين اللي 1000. ايوا وجمعوا داكشي، مشاو لاله البارح الاسا تقداو كاع داكشي اللي غيخصهم. وانا فاش غنوصل دابا la vente privée غادي ن partager معكم stand ديال سلمى بنتي. اييه والله الا مزيان، من 11 هما تما واقفين. مزيان يتعلموا ال commerce، يتعلموا شحال من حاجه، بان الفلوس ما كيجوش بالساهل، بان فيهم الوقيف، فيهم تمامه، يحسوا بالناس الاخرين كيفاش كيخدموا، كيفاش كيدوزوا النهار. تبارك الله على غزلان، والله مدام غزلان.